الصحاب عزوة، تقريبًا ده إفيه صح؟ لا، لا، لأ. فعلًا؟ طب اشطبها ونعيد من الأول. بُص بقى، الصحاب عزوة وسند وضهر لو عرفت تنقيهم صح، بس وأنت بتنقي خُد بالك إن شلتك لازم يبقى فيها الكام نوع دول، ما هو مش أي ولا زي، أول صاحب لازم يكون في شلتك الأساسي، ده بقى تلاقيه من وأنت صغير، تلاقيه معاك أجدع واحد في صحابك، اللي هو أحمد السقا في نفسه أوي. تاني صاحب الساركاستيك أو الساخر، وده بقى نادرًا ما بيتكلم جد، بس تلاقيه عميق أوي في حل مشاكلك، ومن غيره الحياة ما لهاش طعم. أحمد حلمي في نفسه أوي. تالت صاحب في شلتك الحامي والمحامي، وده بقى عايش دور الست أمينة ودايما خايف عليك وشايل همك وهاريك نصايح، ووقت الخناقة بيبقى إبراهيم الأبيض أعوذ بالله. رابع صاحب الانفيزبل، وده بيبقى عارف أدق تفاصيلك وبلاويك بس مش دايما معاك، في ملكوت تاني لوحده للأسف، بس حلو حلو. خامس صاحب الدماغ، ده بقى تخصص روقان، يعني أفلام حلوة تلاقي، مزيكا تتمزج بيها تلاقي، دودة قراية تلاقي، من الآخر كده الناقد الرسمي لأي شلة، بس هيقول رأيه بكل شفافية وصدق، مش دبش يعني، هو كده. سادس صاحب المنحوس، ده بقى اللي بيقولوا عليه أكل عليه الدهر وشد، اتكحرت كحرت السنين ومفيش حاجة سالكة معاه خالص. المنحوس منحوس حتى لو علقوا على راسه فانوس، خد بالك منه لحسن هو استوى والله. سابع صاحب الموتيفيتر، وده بقى هتلاقيه في ظهرك في كل حاجة بتعملها، يقولك عاش وتقدم اتقدم، الله يرحمك يا أحمد يا زكي. هو ده بقى اللي لما الحاجة الحلوة تحصل لك هتجري عليه وتقوله عشان تفرحه، تبت فيه ها. ده من صاحب الأوفر ثينكر، وده بقى ليه اسم تاني المجنون، هبة منه شوية. شفت عم فرج في فيلم الكرنك اهو هو ده، بس اوعى تسيبه لوحده كتير والنبي. في النهاية دول كانوا شوية أنواع للصحاب، خد بالك وانت بتنقيهم وراعيهم عشان يراعوك، ولو في أنواع أكتر للصحاب اكتب لي في التعليقات.